يا يابا هم زين جيت وما حد شافني. بس المشكلة هذا التاجر رحت له بس سلاحين باقي عنده. يلا ما يخالف، شبيع من عندهن انا مستفاد اربح فلوس بيهن. انا اضمن هنا قبل لا يجي اخوي الكبير يشوفني. اخوي امير. ها هلا جودي. وين كنت؟ ها كنت طالع برا. لا ايش بيك تلهث؟ لا هيك ماكو شيء ماكو شيء. ليش؟ امير. ها اهل المنطقة جوني واشتكوا عليك، انت تبيع سلاح. شنو؟ وهذا الشيء كلش غلط. من لك هالحكي؟ يمتى انا ابيع سلاح؟ كذبون عليك هاي. امير هالمرة راح اعوفه، مرة الثانية اذا دريت بيك لو واحد اجى وقال لي راح يصير غير حكي. لا اخوي متوهم، اصلا لا ابيع سلاح ولا شغل بهاي السوالف انا، شعله يعني؟ انا قلت لك بعد يصير غير حكي. ها هي. هذا ايش ما ادري هذا. بس لا اعرف ابيع المنطقة. بس ما يخالف، ما دام ان شاء الله بيها فلوس ابقى اشتغل بيها وابيع. زين ما شاف الاسلحة ذني يمي. لك ها حمودي. هلا علاوي. لك اليوم صعد عنا خل تاكل تمر، ما اشوفها ايش فيها كلها يابسة. لك كاتني الجوع، لقيت عنا خلا وكلت معي تعادون اروح. لك حمودي ادي لك شغله تفيدك وراح نطق من الفلوس. لك علاوي انت شغلاتك كلها تعبانة، قول هالمرة ايش عندك؟ ترى شغله تفيدك. لك شو الشغلة؟ قل لي بيها. اكو واحد هنا بالمنطقة يبيع اسلحة، شو تقول له ناخذ منه اسلحة ونبيعهن بسعر زين وهو يستفاد واحنا نستفاد. واحنا بعدنا صغار وما حد يعرف بينا راح نشتغل هاي الشغلة. ها؟ علاوي بس هاي الشغلة تخوف وخطره، شلون راح نشتغلها؟ انت ما عليك، بس امشي وراي والباقي كله عوفه يمي. يلا امشي. حمود انت ما عليك، خلي الحكي كله وراي. يلا هاي يمي. السلام عليكم. وعليكم السلام اهلا وسهلا، تفضلوا. والله امير احنا جايين نشتري سلاح. شلون؟ تعال بسرعة امشي امشي. تعالوا هنا احكوا لي، ايش ما ادري انا ابيع سلاح، شلون جيتوا؟ لا تسوي نفسك غشيم، ترى المنطقة كلها تدري بيك. بس بتحكي؟ اي والله كلها قالت لنا. بس تحكي لي بسرعة، شو من سلاح ابيع لك؟ امير احنا جينا نفيدك ونفيد ارواحتنا. شلون؟ سولف لي. شوف امير، الاسلحة كلها عندك اعطني اياها وانا ابيعها والربح انا وياك بالنص. ها؟ يلا ماشي ها هي، راح اجيبكم الاسلحة، بس انتبهوا ما يد واحد يعرف. لا تخاف، جيب الاسلحة يمنا وماك دخل. واحنا صغار وما حد يشك بينا. حلو، ها هي، اذا شوف شغلكم زين راح ابدا اجيب لكم اسلحة اكثر ويصير شغلنا اقوى. ها هي؟ ها هي متفقين، روح جيبهن وتعال. انتظروني هنا هسه خوش؟ يلا بسرعة مو تاخر. هيك علاش لا تاخر امتى يجي؟ يا معود هو راح يجيب لنا ماي لو شنو غير راح يجيب اسلحة؟ يلا انتظر شو يصير. هذا اجي. هاي يا وليد. ها امير. سمعوني كل زين، هالمرة ما عاد وجبة قوية ما اسلحة. بس هاد بوكش المسدس باقيات. بيعوهن وان شاء الله على الوجبة الثانية تجيكم اسلحة هواي، خوش؟ ها يا امير بس مو منا واجيب السعر وتقول له ها انتم لكم هالقد وانا لي هالقد. ما عليكم. نفس الشيء بالنص. نبقى على الاتفاق، خوش؟ على الاتفاق. يلا وانتبهوا لا تخلون واحد يعرف. ما عليك. يلا روح. يلا. ذكي جون لحلق ذولا راح اورطهم وخليهم يشتغلون بالسلاح وانا ما حيشك فيا. زين يا معود هاي ايش تسوي؟ هلا عبدين دفتر. ليش اكو شبيك؟ لا دا اموتي في عدله. صدق تحكي انت؟ مالك هذا الحكي؟ مثل ما دامت علاوي اموتي في عدله. مالك هذا الحكي كرار؟ دفتر هاي هاي امير تاجر مالت عدله. هو باله عدله. بس لا امير طاهم سلاح. ايه. هاي اروح انا اعرف شو اسوي وياه هذا اتصرف وياه. انا لك حمود اليوم. وين حمودي؟ اخوي شنو حكي سمعت عليك؟ شكو؟ شنو داخل سلاح الامير تبيعه؟ اخوي لا تجيب حكي ملك. شنو انت تكذب علي مثلا ولك؟ دير بالك توصل الامير، اذا وصلت الامير كسر رجليك. صار اخوي دربي، بعد انا شنو بالي وقته خلنا اعوف احسن لي. الله يساعدك امجد. الله عليوي. امجد اخوك امير ممنوع يوصل يا حمودي. خير وماكو شيء. انا علي قلت لك اخوك امير يبيع سلاح، حمودين واصل يمي وصل له غير حكي. وانت من قال لك هذا الحكي؟ امجد اعرف كل شيء، اخوك امير يشتغل بالسلاح يريد يورط حمودينه، هالمرة لخاطرك راح اسكت، المرة الثانية اشتكي عليه. عمي قول يا الله على من تروح تشتكي؟ انا حاكي امير واشوف شنو الموضوع. امجد هالمرة تحذير، المرة الثانية يشوفون غير شيء، في مال الله. هذا امير مفشلنا ويا الوادم. كم مرة قلت ابطل السلاح ما يبطله، شو اسوي له؟ هاي فلوس الزينة. لك امير؟ اخوي امجد كم مرة منعتك من بيع السلاح؟ شلون؟ من بايع سلاح هوني؟ والنوب فوقاها مرض ذولا الجهال. امير مو قلت لك عوف هاي السالفة؟ هاي السالفة نهايتها لو سجن لو موت، غيرها ماكو. خويا شو اسوي لماني؟ هم جوني ورادوا سلاح، شو اسوي لماني؟ وهاي فلوسك كلها حرام. امير مرة ثانية اذا شفتك تبيع اسلحة لو جاني واحد راح ابيد اوديك للشرطة. هاي يا اخويا هاي اودك بعد هالشيء ما اسوي. بعد سلاح ماكو امير. هاي وعد مني بعد هذا ما يطب سلاح البيت، بس خير باب لا تقول للشرطة. ما راح اقول للشرطة. ها هي بس مرة ثانية اذا شفتك اقول للشرطة وانا بيد اسلمك للشرطة. ماشي. انا اشوفك مرة ثانية. السالفة صارت خطره كلش. وهاي مال بيع الاسلحة، تجارة السلاح ما راح تفيدني. شو اسوي؟ احسن شيء اتركها واعوفها. وهاي فلوس حتى ما اريدها. وين اروح؟ يا رب بس لا يجيبها يقول لي الشرطة.